خلي بالكم خلي بالكم، التوبيخ ما يجيبش نتيجة أبدا. لما تلاقي واحد وحش ما تقولش أنت وحش أبدا، ولا بنتك ولا عيلك ولا جيرانك ولا حد. اوعى توبخ حد، التوبيخ ما يجيبش نتائج إيجابية. شجع، يبقى وحش قول له أنت هتبقى حلو، أنت هتبقى كويس، أنت عندك استعداد، يا الناس بتقول عليك شكل، لا ده أنت حلو. كل واحد ما تقول له أنت حلو يحلو، أنت جميل يبقى جميل، لكن وحش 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 وحش. خلي بالكم خلي بالكم من العبارة الجديدة دي. أنتوا عارفين إحنا بنقول أنت وحش ليه للناس أو لأولادنا في البيت؟ عارفين بنقول لأولادنا في البيت أنت وحش والبنت أنت وحش، عارفين ليه؟ ركزوا معايا في دي عشان نرتاح منه. لما تقول لواحد انت وحش مش هيجي لك ولا هتروح له ولا هجاب لك تاني، تبقى انت ارتحت منه. لكن لما تقول له حلو محتاج متابعه كل يوم، كل يوم عايز يشوفك عشان تقول له انت حلو وانت مش فاضي. خلي بالكم خلي بالكم، التوبيخ ما يجيبش نتيجه ابدا. لما تلاقي واحد وحش ما تقولش انت وحش ابدا، ولا بنتك ولا عيلك ولا جيرانك ولا حد. اوعى توبخ حد، التوبيخ ما يجيبش نتائج ايجابيه. شجع، يبقى وحش قول له انت هتبقى حلو، انت هتبقى كويس، انت عندك استعداد، يا الناس بتقول عليك شكل، لا ده انت حلو. كل واحد ما تقول له انت حلو يحلو، انت جميل يبقى جميل، لكن وحش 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 وحش. خلي بالكم خلي بالكم من العباره الجديده دي. انتوا عارفين احنا بنقول انت وحش ليه للناس او لاولادنا في البيت؟ عارفين بنقول لاولادنا في البيت انت وحش والبنت انت وحش، عارفين ليه؟ ركزوا معايا في دي عشان نرتاح منه. لما تقول لواحد انت وحش مش هيجي لك ولا هتروح له ولا هجاب لك تاني، تبقى انت ارتحت منه. لكن لما تقول له حلو محتاج متابعه كل يوم، كل يوم عايز يشوفك عشان تقول له انت حلو وانت مش فاضي.